حشماوي باشا اتحرك على فين بقى؟ ايه ده؟ محمد صلاح انت بتحبه؟ اه طبعا مو صلاح ده العيش. بتحبه ليه؟ بحبه زي ما كل الناس بتحبه. اقول لك بتحبه ليه؟ يعني لما مؤاخذه وحضرتك عارفني اكتر ما انا عارف نفسي. اشتري مني بلاش لمره. ماشي يا باشا اشتريت. بتحبه عشان بيبسطك. واحنا عشماوي عايشين عشان ننبسط. بس عارف المشكله فين؟ ان ساعات مهما تعيش وتحاول تنبسط الوجع اللي جواك بيبقى اكبر بكتير من اي انبساط. انت فاهم حاجه؟ الصراحه؟ اه لا. ازاي يا عزيز عشماوي؟ مفيش يا باشا. عزيزه تبقى ستي وابويا يبقى سيدي. الحكايه دي خلصانه من زمان. لا يا عشماوي ما خلصش ولا حاجه. الموضوع بيكبر يوم بعد يوم جواك يا معلم. تشكر يا عشماوي بس انا ما اقدرش اخدها منك. ليه بس؟ ده النبي قبل الهديه يا زوزو. عليه افضل الصلاه والسلام. وبعدين انا اسمي عزيزه، عزيزه يا عشماوي. اقسم بالله لو ما بطلت الحركات ديت لاقول لمولانا، وانت عارف بقى مولانا ممكن يعمل فيك ايه؟ انا اللي نفسي اعرف. هو انت ليه بتعملي معايا كده؟ استغفر الله العظيم يا رب. بص يا ابن الناس، انت ليك معزه خاصه عندي، بس معزه اخ، يعني زيك زي امه امينه وزينب بالظبط. وبعدين باللي انت بتعمله دوت عمال بتسحب من رصيدك عندي، وانا بصراحه اتخنقت. كل ده عشان جبت لك هديه؟ لعلمك دي ازازه ريحه مستورده والله. يوه انت باينك مخك ظلم خالص. وحياه اغلى حاجه عندك. رسيني على بر. انت اللي عاوز تتوه يا ابن الناس. خير يا عزيزه؟ ازيك يا سيد الناس؟ في حاجه؟ مفيش حاجه. خير؟ طيب انت كويسه؟ كويسه الحمد لله. ايه هو الشيخ منصور هنا؟ زمان على وصول. اتفضل بيتك ومطرحك. ايه ده؟ عشماوي؟ ازيك يا عشماوي؟ تمام يا نوح باشا. ايه ده ما شفتكش خالص؟ ما خدتش بالي منك نهائيا. يا ترى ليه؟ القميص البيج الفاتح ده يا اخي البس حاجه ملونه كده مشجره تبان، هتبقى عليك حلوه قوي. ايه ده؟ ايه البرفان الرخيص ده؟ ريحته وحشه قوي. ده غير ان ريحته وحشه هيجيب حساسية في الجلد. اوعي. ها؟ لا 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 حاجة. اتفضل سيدي. اتفضل.